سبحان الله العظيم. الصوت بقى هو هو، ما تغيرش دائما الصوت. هذاك الثنائي مع واحد الشاب اسمه عبد الغني. شاب عبد الغني، نعم. كنهديو ليه تحية خاصه. علاش عاديتيني؟ كان اول ظهور. باش كتحسي دابا؟ بصراحة انا يعني الماضي ديالي او الظهور ديالي الاول كيشرفني، لان الحمد لله الانسان كيبدا صغير غادي وكيكبر، والحمد لله الانسان كيكون من حسن الى احسن، هذا اهم شيء. كيبدا كبير من البداية، انت بديتي بصوت جميل والناس تجاوبوا معاك، هو الله سبحانه وتعالى. يعني صعيب كما قلتي باش المراة تفرض نفسها امام مجموعة من الرجال اللي ناجحين في الاغنية الشعبية، وتجرأتي على بعض المواضيع ومازال كتجرئي، ونتمنى لك التوفيق. شكرا خويا عتيق. ولكن بغيت نسمع شي موال، ياك نسمعوا شي موال ديال الداوديه، ياك.